رفع سعر الدولار مقابل الدينار باتفاق كل الكتل السياسية وكل الزعامات كانوا قاعدين يم الكاظمي والرئاسات الثلاث، وطرح عليهم الموضوع وصوتوا بالاجماع. نزل النفط، المطرق والصحن، شو محصل العاقل؟ شو محصل الفقير؟ عندكم غيره؟ كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته.